اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير في احسن الاحوال. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو. انا الحمد لله راني في نعمه، الحمد لله يا ربي. بغيتكم بمناسبة هذا الفيديو تترحموا كاع على عزوجتي، الله يرحمها ويوسع عليها ويجعلها من اهل الجنة ان شاء الله يا ربي. توفات ما عندهاش بزاف، بغيتكم ترحموا لي عليها، والله كانت انسانه ما شاء الله، ربي يرحمها وشداد ان شاء الله يجعلها في ميزان حسناتها يا ربي. Bon جيتكم اليوم شوية روتين، شوية مشتريات، شوية غادي نخلو الروتين تاعنا، الفيديو تاعنا يمشي، وانا راح نحكي لكم على ولادنا وتربيه تاع ولادنا. و زعما والله العظيم الوقت اللي وصلنا له راني حاسه بلي ولادنا ما راهمش عايشين كيما عشنا حنايا. حنا au moins عشنا في وقت الغفلة شوية، كان كل شيء شباب، نحسوا بلي كانت عندنا غير الطاقة الايجابية. دروك حنا ما راش عندنا الخاطر لوليداتنا، تما حنا parce que ما عندناش الخاطر. حاجة اللي سقسونا عليها نقولوا لهم من بعد صحة، قارع، ماشي دروك، غدوه ان شاء الله منا. الوقت سبحان الله يا ربي ما ولاش عندنا فيه البركة، parce que على كلشي نقطع من ديارنا، انقطعت الرحمة، انقطعت. انا كل بغينا نولو نعاودو ناكلو في طبسي واحد باش ربي يديرنا البركة في ديارنا. بغيت نعاود ندير تفريشه تاع الارض ونجمع ونحس بهذاك الدفا العائلي. والله العظيم البنات des fois الواحد يحن لهاد الصوالح. ولادنا يلق شوية نحسوهم بهذيك الطاقة الايجابية، ما نعطوهمش غير négatif، شوية positif. هما مساكين programme هذا اللي يديروه لهم شوية صعيب عليهم. mais des fois حنايا لو كان تشوفوا كيفاش قرينا حنايا كيفاش قراو هما شوية quand même، بصح هما دروكا عندهم la charge. même حنا امهاتها عندنا la charge وكاع، بصح هادو وليداتنا كي باغي نديرو لا غالب، c'est obligé نمدو من عندنا، c'est obligé. تما حنا شا غادي نديرو؟ même تاني هذاك الزوج من يدخل يتقاسم مع ديك الزوجة هذاك. والله الا des fois الام غير تشوفه، غير تشوفه. انا des fois غير نسمع المفتاح تاع الباب هكا نحل، ça y est نفرح، ça y est نقول شوية اللي جاي يرفد عليا، شوية اللي يرفد الهم معايا، شوية اللي يقسم معايا. راكم فاهمين؟ والله الزوج مليح في الدار، شوفي مهما يعاملك مهما يكون، بصح ولاده عاطينه كيما نقول حنا اهمية في هذيك الدار. تما نتيا ماذا بيك تتقاسمي معاه، نتيا ماشي مراة وماشي راجل، نتيا تزوجتي مع راجل باش يرفد معاك الهم، باش يقسم معاك، فهمتوني؟ تما لو كان مراة منها مراة منها راجل ما توليش العلاقة مليحة في الدار، تولي عندك طاقة سلبية في الدار، تولي عندك تراكمات، تولي غير انتي غير انتي غير انتي. à part وحده الله غالب عليها ما عندهاش الزوج، هذيك الله غالب، هذيك ربي دارها مجاهدة في الدنيا وفي الاخرة. هذوك انايا نقول لهم شابو من هذا المنبر. و يليق زعما هكا ولادنا نحفزوهم تاني كيما قال par exemple، كيما من نقولوا لهم على الصلاة، صلي صلي صحة ولدي، منا ما تعيد تنوضيه زعما وتقولي له نوض صلي نوض صلي، غادي يدير عليك ما يديرش عليك. بصح كي نعطوهم دروس تاع توعيه، على بالك واحد من يصلي ربي شحال يرفع له الدرجات في الجنة، على بالك بلي من تصلي باباك يبغيك، اللي كيما بوه اللي يكون ميت يقول له بوك يفرح بك في الجنة، بوك يعرفك بلي راك تصلي ويفرح بيك، même درجاته تاع الحسنات تطلعهم له نتايا بالصلاة. كيما هكا نحفزوا وليداتنا، نقولوا له على بالك بلي هذوك الدرجات تاع الحسنات اللي راك دير فيهم نتايا من بعد غادي تلقاهم في الجنة، غادي ربي يبارك لك. ايوا هذه هي الدنيا. يلق بغيت نحكي لكم، بغيت نقول لكم بلي يلق نكونوا ايجابيين، يلق في هاد الدنيا يلق شوية ايجابيات. راكم تسمعوا في وليداتي وراني مكبره خاطري، والله ماني باغي نحبس. Enregistrement باش تسمعوا بلي انا تاني ولادي تاني مهبليني ومقرقجيني، بصح الواحد يكبر خاطره، هذا ما كان. والحمد لله على كل شيء. هادو الاولاد ربي عطينهم لنا نعمه، وحنا الا قلنا نحافظوا على هذيك النعمة، والحمد لله على النعمة يا ربي. ومن هذا الفيديو نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime، وان شاء الله نكون عطيتكم شوية هكا طاقة ايجابية. ربي يحفظكم وربي يخلي لكم كاع وليداتكم وربي يخليكم ليهم ان شاء الله يا ربي. نقول لكم مع السلامة.